les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم كنتلاقاو فيديو جديد هنا sur la chaîne et c'est une vidéo qui est très particulière parce que ما وريت لكم هذا لي فيديو. اليوم on se retrouve pour une vidéo pâtisserie et اليوم on va préparer ensemble un gâteau. راحنا كاملين جالسين دابا في الدار en confinement ما كاين ما يدار. Du coup c'est l'occasion de tester de nouvelles recettes, نتعلموا شي حوايج جداد اللي ما عمرنا درناهم، نتهلاو في نو بروش دي ريسيت اللي فريمون بنانين etc. et انايا كندير لكم sur les vlogs des recettes qui sont salées يعني pour des repas, des quiches, des pizzas, toisettes etc. mais je me suis dit que اليوم c'est le moment de vous faire la recette de mon gâteau préféré, le gâteau اللي دوزت به كاع mon enfance اللي كانت ماما كدير لينا بزاف. بقى هو mon gâteau préféré يعني كيجيني حتى شي gâteau ما احسن منه، هو لا forêt noire au chocolat. Donc la forêt noire c'est un gâteau اللي كيجي بلا جينواز او بلا شانتيي اللي كيجي بنين بزاف وسهل بزاف تدار في الدار. جو في vous montrer كيفاش غادي نديروه، سهل مهل. اي داكشي علاش راني حاطه تما كلشي هنايا في لو صالون pour préparer la recette avec vous. C'est vraiment très facile. الا عرفتوا ما تنساوش تاغيوني sur Instagram وتبارطاجيو معايا لي فوتو ديالكم. Et du coup voilà, sans attendre, غادي ندوزو نصايبو la recette. Et voilà, donc on se retrouve هنايا فوق ma table pour la préparation ديال le gâteau. Donc هنايا حطيت كاع المقادير ديالي. Donc vous aurez besoin en un premier lieu d'un saladier et un deuxième parce qu'on va faire monter les blancs en neige. Oui, d'abord tu faut les étapes. هنايا درت un petit plateau. البيض غادي يطيح ليا اللي درت فيه كاع المقادير ديالي. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي لا ليست ديال المقادير pour faire la génoise parce que كيما قلت لكم هاد لو غاتو خاصو on va dire deux préparations. خاصو لا préparation ديال لا بات اللي هي لا جينواز ديالنا او شوكولا et la préparation ديال لا موس ولا ديال لا كريم اللي غادي تكون في لو غاتو واللي هي لا شانتيي. ودابا نخليكم avec les ingrédients. Alors pour les ingrédients on aura besoin de انا درت لكم هنايا لا بارات بالكيسان. donc on aura besoin كاكاو. انا غادي ندير جوج ديال المعالق ديال الكاكاو باسكو عندي كاكاو سكري. خاصكم كاس ديال طحين الابيض و كاس لاروب ديال السكر، ولكن فيو كو انا عندي هدايا نسكويك ديجا سكري غادي نستعمل غير شويه ديال السكر. خاصكم 4 ديال البيضات وخماره ديال الحلوى. غادي نبداو لا بريباراسيون ديالنا اونصامبل. غادي نديرو دو بريباراسيون، غنديرو وحده فيها الصفر ديال البيض مع الطحين اكسيتيرا والاخرى غادي نديرو فيها لو بلان اون نيج. مي غادي نبداو بعدا بالاولى. جو في بروندر مي زو اي غادي نفرق الصفر من الابيض. دونك فوالا انا عندي هنايا لي دو سالادي لو بلان اي لو جون. دونك غادي ندير لو بلان دو كوتي. Bon, on va s'attaquer à la préparation de le jaune. Donc le jaune tout simplement غادي نجي نفويتيه un tout petit peu. إلا كان عندكم لو كاكاو امير ولا لو كاكاو بور غادي ديروا كاس لاروب ديال السكر. مي فيو كو انا عندي غادي نستعمل نسكويك ونسكويك ديجا حلو غادي ندير جوج معالق ديال السكر. الاولى اوب وها الثانيه. كاين اوسي اللي كيزيد دو لويل في لا جينواز. انا صراحه جيم با ترو دونك ما غادي نستعمل اوكون ماتيير غراس اون فادير في لا جينواز ديالي. فوالا غادي نحرك لو تو حتى يبيض ليا شويه لو جون دو. دونك دابا غادي نخوي هادي خنيشه ديال الالزا ديالي في الطحين وغادي نزيد لو تو في ما بريباراسيون. فوالا غادي نديرو هاد لاباط هادي دو كوتي و غادي ندوزو دابا لي بلون دوف. اي بيان ايفيدامون غير خصنا ان باتور بور فير هاد لوبيراسيون هادي. جي مونتي مي بلون اون نيج. ها هو هذا كيفاش كيجي. شتو كيجي فريمون بحال اي فوالا بحال اون شانتيي. اي دابا جو في انكوربوري لو تو في لاباط. faut l'incorporer doucement. La pâte كيفاش كتجي très onctueuse كما كتشوفوا. دابا غادي نزيد اون بانسي دو سيل، ضروري لو سيل و مون شوكولا. فوالا غادي ناخذ ان مول بحال هكا في لو بوغي وندير شي على الفران بوندون واحد 10-15 مينوت حتى تبان ليا طاب. خاصكم تخشيو الموس ديالكم يخرج فريمون نقي و ا 180 دوغري. Et me revoilà les amis. Donc d'abord غادي نبريباري وراني درت لي جينواز ديالي يطيبوا راهم طابوا. Donc d'abord on va préparer la crème chantilly ولا la crème fouettée اللي غادي نديرو في هاد لو غاتو هذا. خصني دو لا كريم فريش تقريبا نص حتى ل 4 كاس ديال السكر اي دو لا فاني. تقدروا تستعملوا لا فاني هكايا ليكيد اولا لا فاني سكر فاني. اي بيان سور باش نوجدوها خصنا ان باتور.
لا كريم فويتي ولا لا كريم شانتيي سهله بزاف بزاف. وعاوتاني كاين هاد لو غاتو اللي كيزيد فيه دوك لي سوريز ان بو كاراميليزي ولا لي سوريز كونفي. انا صراحه جيم با كيعجبني فريمون لو غاتو غير لا جينواز ولا كريم شانتيي كتجي زوينه بزاف. دونك فوالا غادي نحل لا شانتيي ديالي. غادي نزيد مون سكر وغادي نبدا نطرب ا بيسونس توربو. اي فوالا هاي دي جمعت لينا لا كريم شانتيي راسها. ندوقو. او ماي جاد ولا لا سي فريمون ترو بون. هاي دي كيفاش كتجي بحال هاد الشكل هذا تري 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 لي زامي. الوغ درت لا كريم شانتيي ديالي في الثلاجه باش تبرد شويه تشد راسها. ودابا نفا بريباري ان سيرو علاش باسكو تو سامبلومون لا جينواز خصنا نفسقوها شي شويه باش تجي رطبه وتجي بنينه وتجي فريمون تري تري مويلوز. ما تجيش قاصحه باسكو الا تكون قاصحه مشات البنه ديالها ما خصهاش تجي ناشفه نون بلو. دونك فوالا غادي نصايبو ان سيرو. لو سيرو ساهل مهل كاس ديال السكر في نص كاس ديال الماء كتغليوه حتى كيولي شويه صفر كتحيدوه من بعد كنسقيو به لو غاتو ديالنا. ها هو هذا لو سيرو ديالنا وجد كما كتشوفوا هكا كيفاش كيجي. دونك دابا غادي نخليوه يبرد شي شويه وغادي نسقيو به لا جينواز ديالنا. ودابا لا ديرنيير ايتاب ديال التزيين اللي هي لو شوكولا من الفوق. وغادي ندوزو للكوزينه باش نبريباريو لو شوكولا انصامبل. دابا غادي ندوبوه في حمام مريم وابخي غادي نيطاليوه فوق لا بلاك ديالي تاع الكوزينه فوق البوتاجي وغادي نحكوه بواحد لا فاصون تري سبيسيال. غادي تشوفوا كيفاش كيجي رائع. حمام مريم جو بونس كو راكم كاملين كتعرفوه كنديروا الماء كيطبخ وكنديروا لو شوكولا من الفوق. انا اختاريت ندير دو شوكولا نوار. Alors les amis دابا حنا في الكوزينه. Alors je vais prendre mon chocolat. هذا لو شوكولا ديالي غادي نكبو هنايا فوق لو بلان دو ترافاي. لو بلان ترافاي بيان ايفيدامون خصكم تكونوا غاسلينو مزيان. انا دوزت عليه جافيل وحكيتو ونقيتو وعقمتو باش يكون فريمون ما فيه حتى شي ميكروب. اي غادي نجي نكب مون شوكولا على البوطاجي وغادي نجي نيطاليه بحال هكا فوق البوطاجي ديالي. فوالا اي فوالا. ودابا غادي نخليوه يبرد مزيان حتى يشد راسو عاوتاني يبرد يرجع لسون ايطا ناتوريل. ها هو دا مون شوكولا برد كيما كتشوفوا. كناخذ موس وكنجي ان فيت جو في لو رابي. تقدروا نتوما سكيبيو اون فادير هاد ليطاب هادي وغير تحكوا الشوكولاته عادي ولكن انا كيعجبني ندير هاد الطريقه حيت صافون بحال دي بيتي غولو دو شوكولا. المنظر ديالو كيجي حسن بزاف. مي خاصكم تصبروا شي شويه باسكو سا برون دو طون لو شوكولا باش يعاود يشد راسو كامسا. Alors d'abord, درت لكم لو بلان هنايا فوكس سور لا تابل باش تشوفوا ان فيت كيفاش جو في مونتي لو غاتو باسكو جات ليتاب ديال لو مونتاج دو غاتو. الوغ لا جينواز كيما قلت لكم راني جون في دو. وحده قسمتها بحال هكا حيت فريمون تنفخات ليا مزيان وقسمتها اون دو كيما كتشوفوا. هادي كيفاش كتجي. دونك هادي غادي تكون لا باز ديالي ديال لو غاتو وغادي نجي نسقيها بلو سيرو كامسا. لو سيرو ها هو دا كيفاش داير كيما قلت لكم خصو يصفر ان تو بتي بو وخليتو فريمون حتى برد. اي تا لا جينواز سي امبورطون انكم تخليوها تبرد باش ما تخسرش لكم ان فيت لا شانتيي اللي غادي ديروا من فوقها.
voilà les amis, donc هذا le gâteau كيفاش جا. Il est vraiment trop beau. mais جا جالس مورا لا كاميرا حاضيني هذا الجاتو كيقول لي حطي لنا الجاتو حطي لنا الجاتو. مي فيزيوالمون كيفاش جاك زوين. دونك فوالا انا ها كيفاش لي ديكوري. لا ديكو فريمون كيما بغيتو. بحال دابا انايا لا بروشين فوا جو بونس كو غادي ندير الشوكولا غير من الفوق وغنخليه يبان بحال ان نيود كيك من الجناب. مي سينو حتى بحال هكا فريمون جا فريمون زوين. Et comme expliqué, vous pouvez aussi ajouter donc les cerises confits. Anna ça j'aime pas beaucoup. Ça me dit il aime pas les gâteaux blé fruits. Donc voilà, d'abord le gâteau d'Anna. J'espère qu'il connaît beaucoup. Donc comme expliqué, c'est une excellente manière de passer le confinement. Et ça vous prend des heures. Anna راه من 4 ديال العشيه. Il est quelle heure? حلي شي باتيسري. لا صعيب عليا شي شويه. Il est quelle heure? 10 لارو. 10 لارو الليل من 4 ديال العشيه وانا في لو غاتو. Il m'a pris beaucoup de temps mais c'est quelque chose qui déstresse beaucoup. Donc voilà, هذه هي لا فيديو ديالنا. جيسبر تعجبكم وجيسبر تكونوا دوزتوا وقيته زوينه معايا. الا مشيتو تعاودتوا لا غوسيت ديال لو غاتو n'hésitez pas à me partager ça sur Instagram ou الا درتو des stories n'hésitez pas à me taguer. انا je me ferai un plaisir de vous partager كاملين. ودابا on va goûter le gâteau. غادي نجيب واحد الضيف معايا. هادي مدي va goûter avec moi le gâteau. غادي نديرو une dégustation. بلاتي غادي نقص غير شويه الضو على عينيك. عندي لك بلاصه. ويت هادي راه فوغي نوار. دابا لله انا ما نقولها في لي كومونتير واش هادي ماشي فوغي نوار زعما اللي كتشوف بحالها في باتيسري ولا ماشي تقطع كيجي. وي ايوا اي ماشي والو ريحه الشكلاط. شنو شكون درتي دابا؟ شوكولا نوار. شكون نوار ضروري. شحال البورسون؟ ما عرفتش انا. ما تمنى هادشي طاح بحال هكا. بون الي فيرديكت. راني نجيب داك الشيء. بون صايب وجيب لنا شي معلقه راه هاني جبتها موجداها خويا هكا. بسم الله. يم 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 يم. بسم الله. شو بلاتي ما دقتش مزيان. درت لا كريم وداك الشيء. C'est bon. Voilà. Elle est top. سهلة. هي الحاجة الوحيدة اللي صعيبة في هاد الكاطو. شوفوا ملي كيتيبان كيختي ولا. الحاجة الوحيدة اللي شوية صعيبة في هاد الكاطو وصافي خلينا ندويو. هي انه كياخد لي يد بزاف. يعني انا يعني je le prépare depuis 16h30. Il est 22h du soir. العشرة الليل هادي. Mais ça vaut le coup حيت ça vous prend beaucoup de temps à faire. Ou si vous avez un après-midi maintenant mais ديرو ça vous occupe pendant toute la journée. رحنا عمرت فمي. دونك فوالا لي زامي نوريه لكم عاوتاني هكا كيفاش كيجي من الداخل. كيجي فريمون زوين. Et du coup, j'espère que la vidéo هذه تكون عجبتكم. إلا عجبتكم ما تنساوش تخليوها ليا en commentaire تقولوها ليا parce que j'ai envie d'introduire une petite série de vidéos هكايا de mini vidéos pâtisserie. vu que d'abord حنا كاملين جالسين في الدار on est en confinement ما كاينش بزاف ما يدار etc. donc je me suis dit que ce serait cool de vous faire هكايا des vidéos que cuisine. يعني soit مرة نديرو un truc salé مرة نديرو un truc sucré. mais je pense que نديرو plus du sucré parce que بزاف منكم قالوا لي نهى بقى ديري لنا les pâtisseries. s'il vous plaît n'hésitez pas à me le dire en commentaire. انا هكا كنعرف واش لي فيديو كيعجبوكم ولا لا. et du coup voilà الا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تشاركوا القناة و طلعتوا لي ان بتي لايك. فريمون هاد لا فيديو عجبتني بزاف في التصوير. لي فيديو كوم سا ديال الماكله وديال الطياب اكسيتيرا سون تري ديفيسيل à filmer et à monter etc. donc j'espère vraiment انها تكون عجبتكم وانها تكون tout simplement عجبتكم la recette et le gâteau اللي درنا tout simplement. كما قلت لكم c'est la forêt noire au chocolat et c'est le gâteau de mon enfance et c'est vraiment mon gâteau préféré et j'espère que نتوما تجربوه في داركم ويعجبكم. donc voilà je vous fais des énormes bisous. نتلاقاو très prochainement inchallah pour une nouvelle vidéo هنايا sur la chaîne. gros bisous. bye.